السلام عليكم واهلا بيكم مع درس جديد من دروس الصف السادس الابتدائي. في درس النهارده بنعمل فاينل ريفيجن عن الترم الاول. خليك معانا لغايه اخر الفيديو، كل نقطه محتاج تسال عنها هتلاقيها موجوده ان شاء الله في الفيديو. فاول سؤال عندنا هنا بيقول لي 50 جرامز to 25 جرامز. الاتنين عندي نفس اليونت، الاتنين عندي هنا بالجرام. عشان نقدر نحولها نقدر نستخدم الكالكوليتر ان احنا نعمل ديفايد او ان احنا نقدر نعمل لها سمبليفاينج. فلو عملناها بالكالكوليتر بالديفيجن هنلاقي عندي الانسر هنا هتبقى ايكوالز 2 to 1. طيب لو انا عندي هنا 1 over 2 عاوز احولها لبرسنتج. اي حاجه عاوز تحولها لبرسنتج اعملها multiplied by 100%. يبقى انا عندي هنا 1 over 2 عشان احولها لبرسنت بعمل multiplied by 100% هتبقى ايكوالز 50%. نفس الكلام 3 over 4 عاوز احولها لبرسنت يبقى 3 over 4 by using calculator نقول له multiplied by 100% هتبقى equals 75. طيب لو question زي question number 4 هنا بيقول لي 1 minus 95%. عشان احل النوع ده من الاسئله لازم اكون عارف حاجه مهمه، ان ال1 ده عباره عن 100%. فانا هنا دلوقتي بيقول لي 100% minus 95%. ده 100 minus 95 equals 5. يبقى الانسر عندي هتكون 5%. في question number 5 بيقول لي 1500 كيوبيك سنتيمتر. عاوزين نشوفها كام لتر. انا عارف عندي هنا ان 1 لتر equals 1000 كيوبيك سنتيمتر، وفي نفس الوقت بنقول عندنا ان 1 لتر equals 1000 مليلتر. فيبقى انا عندي هنا عاوز احول من الكيوبيك سنتيمتر لللتر، من الصغير للكبير بنعمل ديفايد، فهنعمل divided by 1000. يبقى 1500 divided by 1000 equals 1.5. تاني 120 cubic decimeter equals how many cubic centimeter. احنا عارفين ان 1 cubic decimeter equals 1000 سنتيمتر كيوبيك. فلما بنحول من الكبير للصغير بنعمل تايمز، من الصغير للكبير بعمل ديفايد. فانا دلوقتي بحول من الكبير للصغير فبعمل multiplied by 1000. عشان نعمل multiply by 1000 نكتب ال 120 زي ما هي ونزود لها 3 zeros. طيب في question number 7 بيقول لي هنا 1.45 لتر plus 0.5 cubic decimeter plus 50 decimeter equals how many liters. انت طالب مني الانسر بايه؟ بالليتر، يبقى لازم كلهم احولهم لليتر. فاول واحده عندي هنا اللي هي 1.45 لتر زي ما هي. طيب ما انا عارف ان الكيوبيك ديسيمتر هياها الليتر، لان 1 كيوبيك ديسيمتر equals 1 لتر. فكل اللي انا بعمله انا بقول 0.5 كيوبيك ديسيمتر اللي هي equals 0.5 لتر. يبقى انا عندي هنا 0.5 بلس ده انا عندي 50 هنا كيوبيك سنتيمتر. من الكيوبيك سنتيمتر للليتر كنا بنعمل divided by 1000. يبقى انا كل حاجه بعملها بحول لليونت اللي مطلوبه. فانا عندي هنا 50 كيوبيك سنتيمتر عشان نحولها بعمل divided by 1000. هتلاقي الانسر 0.05. لما نعمل لدول كلهم بلس هتلاقي الانسر عندك equals 2. تاني question number 8 بيقول لي هنا if x over 3 equals 9% then what is the value of x. طيب تعال نشوف هنعمل ايه. انا عندي طريقه من الاثنين، طالما هنا divide بنقلها او اكتب عندي الصوره الثانيه ان بقول له ان ال x over 3 equals 9%. دي يعني معناها عندي fraction الدينومينيتور له 100، لان البرسنتج is a ratio in which the second term is 100. تاني نمبر لازم يكون 100، فدي تعتبر 9 over 100. تعال نشوف عندنا نحل ازاي. هنقول ان ال x equals نعمل cross multiplication، فيبقى انا عندي هنا 3 times 9 divided by 100. يبقى هتبقى equals 3 multiplied by 9 divided by 100. لما نيجي نعملها هنلاقي الانسر 0.27. في question number 9 بيقول لي the ratio between the perimeter of the square and its side. القانون ده ثابت لان عارف ان السايدز اوف ذا سكوير كلها equal، يبقى الريشيو ما بين البريمتر للسايد 4 to 1. انت بدأت بمين؟ بدأت ما بين البريمتر، يبقى البريمتر عندي دايما بيكون 4 والسايد بيكون 1. طب لو بتقول السايد تو بريمتر يبقى 1 to 4. طيب فانا عندي هنا بعد كده بيقول لي the ratio between the side lengths of the rhombus and its perimeter. نفس الكلام بالنسبة للرامبس، لأن all sides of the rhombus are equal.
فانت ابتديت عندي هنا بالسايد، يبقى السايد ده ب1 وهما كام سايد؟ هما 4، يبقى الريشيو عندنا 1 to 4. تاني انا عندي هنا السايد للبريمتر اوف ذا سكوير او السايد تو ذا بريمتر اوف ذا رامبس 1 to 4، من البريمتر للسايد 4 to 1. طب لو انا بتكلم على equilateral triangle، في الايكويلاترال تراينجل بتكون 1 to 3 side to the perimeter، ولو انا قلت perimeter يبقى perimeter to side 3 to 1. طيب تعال نشوف عندنا question number 11. في question number 12 بيقول لي the ratio between 12 carats to 2 and 1 over 2 فدان equals كام؟ عشان نحل السؤال ده لازم اخليهم الاثنين نفس اليونت. تعودنا دايما نحول اليونت الكبيره للصغيره، فانا هحول عندي من الفدان للكرات. انا عارف ان الفدان equals 24 كرات. طيب تعالى نحول عندنا كده، يبقى انا بقول له 2 and 1 over 2 multiplied by 24. by using calculator بقول له 2.5 multiplied by 24 equals، طلعت عندي هنا 60. يبقى الانسر دلوقتي بقت equal 60. يبقى المفروض ان الريشيو دي المفروض ان هي تكون كام؟ 12 to 60. بس 12 to 6 دي مش السمبلست فورم. ريشيو لازم اكتبها في السمبلست فورم. لو انا كتبتها 12 to 60 بقت الاجابه غلط. يبقى اول شرط الاثنين لازم يكونوا نفس اليونت. تاني شرط عندي ان انا لازم اكتبها في السمبلست فورم. فنكتبها مع بعضها كده على الكالكوليتر 12 divided by 60 او نكتبها as a fraction، هلاقي الانسر عندي 1 over 5. في question number 12 بيقول لي in the opposite figure the ratio between AC to BE. طيب تعال نشوف الاول AC. AC ده عندنا هنا كام يونت؟ 1 2. انا هنا بتكلم على 2 units. 2 BE. تعال نشوف عندنا الBE. انا هبتدي من عند الB واتحرك 1 2 3، يبقى انا عندي هنا الريشيو هتكون 2 to 3. في question number 13 بيقول لي if the tallness of the people in the picture is 12 cm and the real tallness is 1.2 meter then the drawing scale. كنا قلنا عندنا drawing scale the ratio between the length in draw to the length in real. طيب length in draw كان عندي هنا 12 سنتيمتر to length in real كان 1.2 متر. طب هو انا ينفع اعمل simplify والاتنين مختلفين؟ قال لي لا، لازم الاتنين يكونوا نفس اليونت. طيب تعال نشوف هنعمل ايه. انا لازم احول المتر اخليها سنتيمتر. من متر لسنتيمتر احنا اتفقنا ان 1 متر equals 100 سنتيمتر، يعني معنى كده محتاج اعمل multiplied by 100. يبقى المفروض ان الانسر دي هتكون 12 to 1.2 multiplied by 100 equals 120. لما نيجي نكتبها في السمبلست فورم هنلاقي الانسر عندنا 1 to 10. question number 14 بيقول لي if the drawing scale is more than 1 then that's express ايه؟ لو انا بتكلم على drawing scale more than 1 يبقى انا بتكلم على magnification، بكبر. طيب لو كانت drawing scale less than 1 less than 1 يعني معناها ان انا بعمل reduce، يبقى انا عندي هنا more than 1 يبقى انا بعمل magnification، تكبير. في question number 15 بيقول لي if the one of the angle is parallelogram is right then it will be لو انا عندي واحده بس كانت right يبقى الشكل ده بقى اسمه rectangle. طيب هنا بيقول لنا the description of the pattern. انا عندي هنا rectangle 2 triangles وبعدين circle، rectangle 2 triangles circle، rectangle 2 triangles circle. يبقى الباترن عندي بيكون ايه؟ بيكون rectangle 2 triangles وبعدها circle. طيب هنا بيقول لي triangle circle square، triangle circle square، triangle circle square. يبقى الباترن عندي ايه؟ triangle وبعدين circle وبعدين square. طيب في question number 18 بيقول لي هنا ABCD is rectangle. قبل ما نكمل انت بتقول لي ده rectangle، يعني معنى كده ان كل انجل من دول بتكون equal 90 degrees. طيب تعال نكمل بقى، انت عاوز ايه؟ بيقول لي هنا measure of angle BAH اللي هي الانجل دي. الانجل دي كده عندنا هنا ب 35. then measure of angle HAD الانجل ده اهي. طب ما انا عارف ان انجل AD كلها على بعضها ب 90، يبقى عشان نجيب الانجل اللي هي HAD اللي هي الانجل اللي موجوده هنا دي هنعمل 90 minus 35 then it will be equals 55 degrees. يبقى الانسر عندي هتكون equals 55. تاني انا عندي هنا الانجلز بتاعت الريكتانجل كلها ب 90، جاب لي جزء منهم واحد ب 35، يبقى الجزء التاني هنعمل 90 minus 35 equals 55. طيب في question number 19 بيقول لي هنا the four sides are equal in length. السايدز كلها equal in length في مين؟ في الرامبس والسكوير.
السايدز بتكون ايكوال ان لينث في الرامبس والسكوير. الدياجونالز بتكون ايكوال ان لينث في الريكتانجل والسكوير. الدياجونالز بتكون بيربنديكولار في الرامبس والسكوير. الدياجونالز بتكون ايكوال وبيربنديكولار في نفس الوقت في السكوير بس. طب الانجلز ايكوال في الريكتانجل والسكوير. يبقى تاني الدياجونال ايكوال في الريكتانجل والسكوير. الانجلز ايكوال في الريكتانجل والسكوير. الدياجونال بيربنديكولار في الرامبس والسكوير. السايدز ايكوال في الرامبس والسكوير. طب الدياجونال ايكوال وبربنديكولار فين؟ في السكوير. والسايدز ايكوال وبربنديكولار فين؟ في السكوير برضه. طيب تعال نشوف عندنا هنا question number 20. في question number 20 بيقول لي the cube is a cuboid with انا عندي هنا ايه الفرق ما بين الكيوب والكيوبويد؟ الفرق ما بين الكيوب والكيوبويد ان الكيوب each face as a square. بس المره دي هو بيقول لي على الدايمنشنز. الدايمنشنز يبقى انا بتكلم على all dimensions are equal. يبقى انا بتكلم على equal dimensions. تاني الكيوب هو الكيوبويد. الفرق ما بينهم في الكيوب all faces are squares و all edges are equal in length. ده الفرق عندي ما بين الكيوب والكيوبويد. طيب تعالى عندنا هنا في question number 21. بيقول لي a cube its volume equals 8 cubic centimeter then its edge length. انت طالب مني الإيدج length. ما انا عارف ان الفوليوم ده equal الإيدج multiplied by itself 3 مرات. طيب يعني معنى كده ان عاوز نمبر نعمله تايمز نفسه 3 مرات يدينا 8. يبقى النمبر ده اللي هو مين؟ اللي هو 2. طيب في question number 22 بيقول لي if the volume of the cuboid is 64 and the area of the base equal to 16 then find its height. تاني عشان نحل السؤال ده انت طالب مني الهايت. طب ما انا عارف ان الهايت ده عبارة عن ايه؟ عبارة عن الفوليوم divided by the area of the base. مشكلتنا القوانين لازم نكون حافظينها، لان لو حافظ القانون هعرف احل. فانت بتقول لي دلوقتي ان الفوليوم كان بكام؟ الفوليوم كان ب 64. نعمله divided by الاريا اوف ذا بيز اللي هي 16. يبقى الانسر عندي هتبقى equals 4 سنتيمتر. يبقى انا عندي الهايت هيبقى equals 4 سنتيمتر. طيب if the perimeter of the base of the cube equals 20 then its volume. انت طالب الفوليوم فمعنى كده ان الفوليوم هيبقى equal الإيدج multiplied by itself 3 مرات. طب ده انا ما عنديش الإيدج، ده انا عندي البريمتر. طب انا عشان اجيب الإيدج ده كنت بعمل البريمتر divided by 4. يبقى انا اول حاجه هعملها اقول له 20 divided by 4 اللي هي هتبقى equals 5. يعني معنى كده ان انا عشان اجيب الإيدج length دلوقتي عملت البريمتر divided by 4. بعد ما بنعمله divided by 4 تعالى نجيب الفوليوم. يبقى الفوليوم هيبقى equals 5 multiplied by 5 multiplied by 5 اللي هي 125 cubic centimeter. يبقى الانسر عندي هنا 125. تاني شوف السؤال ده لو جالنا سؤال تاني نعمل ايه؟ بيقول لي هنا عندي لو البريمتر كان equals 12 البريمتر of the base equals 12 وبعد كده طالب مني هنا نجيب الفوليوم. طب نجيب الفوليوم ازاي؟ قال لي اول حاجه لازم اجيب الإيدج. طب هنجيب الإيدج ده ازاي؟ بنجيب البريمتر divided by 4. يعني هقول له عندي هنا 12 divided by 4 اللي هي هتبقى equal 3. ده اللي هو السايد length of the base او الإيدج length of the cube. بعد ما بجيب ده بقول له عندنا ان الفوليوم هيبقى equals 3 multiplied by 3 multiplied by 3 هتبقى equals 27 cubic centimeter. هي دي الفكرة اللي حليت بيها السؤال. جبنا البريمتر divided by 4 وبعد كده عملناه تايمز نفسه 3 مرات عشان نجيب الفوليوم. في question number 24 بيقول لي هنا the volume of the cube in which the sum of its edge length equals 36 equals كام؟ المرة دي جايب لي sum of all edges. خد بالك من الموضوع ده. المرة الأولى كنت جايب لك البريمتر of the base فعملناها divided by 4. لما يجيب لك sum of the edges أول حاجة أجيب الإيدج length الأول إن أنا بجيب السم ده ونعمله divided by 12. ثابتة ثابتة لأن أنا عندي 12 edges of the cube. يبقى أول حاجة عندي لو جاب لي البريمتر نعمله divided by 4 وبعد كده نجيب الفوليوم. طب لو جاب لي sum of the edges نعملها divided by 12 اللي هي تبقى equals 3 سنتيمتر. بعد كده نجيب الفوليوم. طب انا عارف ان الفوليوم ده اللي هو 3 multiplied by 3 multiplied by 3 اللي هو يبقى equals 27 cubic centimeter. يبقى انا عندي الانسر هنا هتكون 27. طيب في question number 25 بيقول لي if the volume of the cuboid is 27 and the height equal 3 then the area of the base. المرة دي جايب لي هنا الفوليوم وجايب الهايت وعاوز الاريا of the base. طب ما انا عارف ان الاريا of the base equal
the volume divided by the height. يبقى أنا عندي هنا إن الفوليوم هيبقى equals كام؟ الفوليوم اللي هو 27 divided by 3 هتبقى equals 9 سنتيمتر. في question number 26 بيقول لي هنا the range is the difference between مين ومين؟ between the greatest value and the smallest value. دايما الرينج عندي هنا أكبر value وأصغر value نعملهم الاتنين minus. طيب تعالى نشوف بقى السؤال ممكن يجي لنا ازاي. بيقول لنا the range of the values. ما احنا اتفقنا ان الرينج ده أكبر value minus أصغر value اللي هو مين؟ أكبر value كانت عندي هنا 20 وأصغر value عندي هنا equals 5. يبقى الرينج هيكون 20 minus 5 the greatest value minus the smallest value اللي هي هتبقى equals 15. في question number 28 بيقول لي if the value of the frequency distribution lies between 30 and 70. الفاليوز عندنا ما بين ال 30 وال 70. يعني ايه؟ يعني أصغر value ب 30 وأكبر value عندي ب 70. then the range of distribution. طب ما احنا اتفقنا ان الرينج ده عبارة عن ايه؟ الرينج ده عبارة عن أكبر value minus أصغر value. يبقى أنا عندي هنا 70 minus 30 هتبقى equals 40. يبقى أنا ممكن يسألني دلوقتي عن الرينج يقول لي إيه هو الرينج؟ أقول له the greatest value minus the smallest value. ممكن يجيب لي numbers يبقى أنا بجيب الكبير minus الصغير. ممكن يجيبها لي زي question number 28 بيقول لي عندي ال values كلها lies between the distribution 30 and 70. ما أنا عرفت كده إن أصغر واحد 30 وأكبر واحد بقى عندي 70. طيب ممكن يجيب لي بصورة تانية يقول لي if 78 is the greatest value. طيب خلاص وبعد كده بيقول لي الرينج كان equals 38 then the smallest value. ده الموضوع المرة دي مختلف. جاب لي الرينج وأكبر value وعاوز أصغر value. خد بالك بقى من القاعدة دي. لو أنا طالب منك ال greatest value هتقول لي عبارة عن إيه؟ عبارة عن الرينج بلس ال smallest value. ولو أنا عاوز ال smallest value هتقول لي هنا ال greatest value minus the range. ولو أنا طالب الرينج هتقول لي عبارة عن إيه؟ عبارة عن ال greatest value minus ال smallest value. فأنت هنا طالب مني ال smallest value يبقى ال smallest value عبارة عن ال 78 minus 39. يبقى نقول له 78 minus 39. يلا نعملهم minus هلاقي إن الأنسر عندي equals 39. في question number 30 بيقول لي the center of the set equal. احنا عارفين ال center of the set ده اللي هو عبارة عن إيه؟ عبارة عن ال lower limit plus ال upper limit over 2. يبقى أنا عندي هنا ال center of the set equal ال lower limit plus ال upper limit over 2. طيب في أسئلة اللي تشوز معانا بيقول لنا in the opposite figure the number of the triangles. محدش يقول لي أنا عندي 4 triangle 1 2 3 4 ويسكت. لأ أنا عاوز أشوف ده هنا الشكل ده ممكن أعد فيه كام triangle. فأول حاجة بنعد التراينجلز الصغيرة. التراينجلز الصغيرة اللي عندنا 1 2 3 4. عندي 4 تراينجلز صغيرين. تعال نبص هنا لو أنا ضميت على شكلين على بعض مش هيكونوا تراينجل. طب لو كونت 3 مش هيكونوا برضه تراينجل. يفضل عندي آخر واحد الكبير ده. يبقى أنا عندي هنا في الشكل ده فيه 5 تراينجلز. طيب في question number 2 بيقول لي هنا the number of the parallelograms. عشان نعد البارالوجرامز تعال نعد 1 2 3 4. طب تعال نشوف كده 5 الشكل الكبير ده كده 5 6 7 8 9 اللي هو الكبير. يبقى تاني نقول عملنا ايه؟ انا عديت الصغيرين لقيتهم 4 وبعد كده عملتهم عديت 2 مع بعض. ادي كده عندنا كده 1 الشكل الكبير ده كده 1 وبعد كده 2 فبقى عندنا هنا بلس 2. تعالى نعدهم vertical 1 2 فبقى عندنا كمان بلس 2. لو عدينا الكبير ده كمان يبقى بلس 1. يبقى انا عندي دلوقتي 9 parallelograms. الفكرة الأساسية عشان نحل السؤال ده بنشوف عندنا نعدهم الأول جزء جزء وبعدين نحط جزئين على بعض مع جزئين مع بعض وبعد كده نحط 3 أجزاء وبعد كده نعد الشكل بالكامل. بيقول لنا هنا if ABC is a square then AM to MC. AM to MC. انت بتقول لي ان ده سكوير يعني معناها ان الدياجونال بايسكت ايتش اذر وبرضه ان الدياجونالز ايكوال ان لينث يعني كل البارتس دي بتكون ايكوال. يبقى the ratio between AM to MC is equals 1 to 1. في question number 4 بيقول لي 1 over 4 to 1 over 2. تعال نشوف نحلها ازاي by using calculator.
كل اللي هعمله هعمل fraction واكتب فيه 1 over 3 divided by وفراكشن تاني واقول له 1 over 2 واقول له عندنا هنا equal. تطلع الانسر عندنا 2 over 3. تاني question number 5 نفس الطريقة، بيقول لي 2 over 3 2 3 and 1 over 3 عشان نعملها برضو by using calculator. فأنا هكتب عندي هنا fraction 2 over 3 divided by عشان نكتب الميكسد نمبر بنقول له shift fraction 3 and 1 over 3 واقول له equal. طلع الانسر عندي 1 over 5. يبقى الريشيو عندي دلوقتي هنا 1 over 5. طيب بيقول لي هنا 300 جرامز to 1 and 1 over 2 كيلو جرامز. عشان نعمل ريشيو لازم يكونوا نفس اليونت. دايما نحول اليونت الكبيرة لليونت الصغيرة. فأنا عندي الكبير هنا كيلو جرامز عشان أخليه جرام. عشان نحول من كيلو جرامز للجرام يبقى أنا بعمل multiplied by 1000. يبقى by using calculator هنعمل 1 and 1 over 2 multiplied by 1000 هيدينا 1500. بعد كده نعمل ريشيو ما بينهم by using calculator يبقى نقول له 300 divided by 1500 نقول له equal. طلع عندنا 1 over 5. في question number 7 بيقول لي the ratio between A to B is equals 3 to 2 and C to B equals 3 to 4. Then the ratio between A to C. عشان نحل السؤال ده اتفقنا انا بعمل ايه؟ قلنا بنقول A to B to C. نبتدي عندنا هنا الريشيو ما بين ال A وال B كانت 3 to 2. وبعد كده عندنا هنا الريشيو ما بين ال C to B 3 to 4. خد بالك انا بدأت من ال C فلازم اكتب ال C الاول. ادي هنا 3 محدش يلخبطنا ونكتب ال 3 مكان ال B. بص مين اللي مكتوب الاول على اساسه بنرتب. انا عندي ال C to B يبقى انا هكتب تحت ال C ال 3 وتحت ال B ال 4. طيب تعالى نشوف عندنا هنا الموضوع بكل اختصار خالص. انا عندي 2 و 4 تحت بعض. الصف اللي موجود فيه ال 2 هعمله multiplied by 4 والصف اللي موجود فيه ال 4 هعمله multiplied by 2. يبقى انا عندي الصف الاول ده هعمله times 4 الصف التاني ده بعمله times 2. يلا نقول هنا 4 times 3 equal 12 4 times 2 equals 8 2 times 3 equals 6. يبقى هنا ال A to B to C. يبقى معنى كده ان الريشيو ما بين ال A وال C هتكون 12 to 6. طب انا عاوز اكتبها في السمبلست فورم. لو كتبناها على الكالكوليتر هتلاقي ان الانسر اوتوماتيك تطلع عندك ب 2. طب ما انا عندي ان ال 2 دي فين السكند ترم؟ السكند ترم اوف ذا ريشيو لو طلع عندنا نمبر واحد بس بنقول له 2 to 1. لو كان عندي الانسر من الديفيجن او عندي هنا الانسر السمبلست فورم للريشيو 1 نمبر بس وليكن 2 3 4 اي حاجه يبقى السكند ترم اوتوماتيك بيكون 1. يبقى انا عندي هنا 2 to 1. تاني بنفس الطريقه انا عندي هنا question number 8 بيقول لي if A to B is 2 to 3 انا هكتب هنا عندي ال A to B to C. انت بتقول ال A لل B بدأت من ال A يبقى انا هكتب هنا 2 to 3 وال B to C انت بدأت من ال B يبقى انا هكتب هنا 6 to 7. بنفس الطريقة مين اللي كامل عندي الاتنين دول؟ الصف الأول هنا هعمله multiply by 6 والصف التاني ده هعمله multiply by 3. يبقى بناخد النمبر اللي فوق نعمله multiply تحت والنمبر اللي تحت نعمله multiply اللي فوق. وتعالى نكتب 6 times 2 equals 12 6 times 3 عندي هنا equals 18 3 times 7 equals 21. انت عاوز الريشيو ما بين مين ومين؟ ما بين ال A وما بين ال C. يبقى 12 to 21. لو كتبناها في السمبلست فورم عندنا هتلاقي ان الانسر موجودة 4 to 7. دي الفكرة لو انا عندي هنا 3 numbers وعاوز اجيب الريشيو ما بينهم. في question number 9 a factory produces 4000 can of juice in 8 hours. يعني هو بينتج عندنا هنا 4000 علبة في 8 ساعات. Then the rate of production is how many cans per day. كل اللي انا هعمل divide. هنقول عندنا هنا هو بينتج قد ايه 4000 in 8 hours يبقى انا بعمل divided by 8. by using calculator هنلاقي الانسر عندنا equals 500. طيب هنا بيقول لنا 30% of a number is equals ايه؟ لو انا بتكلم على 30% is equal it's a third ولا it's a 3/10 ولا 3/5 ولا 3/7. طيب تعالى نشوف عندنا هنا هي 30% دي اللي هي ايه؟ 30% دي اللي هي 30 over 100. طب ما تعالى نعمل لها simplify. هنشيل الزيرو مع الزيرو فبقت 3 over 10. طب ما انا عارف ان 3 over 10 دي اللي هي 0.3
او لو انت حولتها لديسمال هيطلع عندك 0.3. 0.3 دي اللي هي ايه؟ اللي هي 3/10. تاني انا عملت ايه؟ انا كل اللي انا قلت عندي 30% حولتها لفراكشن. بعد كده شفت السمبلست فورم عندي بتكون ايه؟ طلع السمبلست فورم اللي هي 3/10 اللي هي 3/10. طيب في question number 11 بيقول لي هنا 2/7 is equals x/21. يبقى الاكس بكام؟ عشان نعمل السؤال ده بنعمل كروس مالتيبليكيشن. اقول ان الاكس ايكوال واعمل الفراكشن. اللي قدام الاكس بيتكتب تحت، والتو نمبرز اللي مع بعض بيتكتبوا فوق. يبقى 2 multiplied by 21. by using calculator هتلاقي الانسر عندك equal 6. تاني question number 12 بنفس الطريقة. هنعمل cross multiplication واقول ان الاكس ايكوال واعمل الفراكشن بار. 1 times 15/5. اللي قدام الاكس بيتكتب تحت، والتو نمبرز اللي قدام بعض بيتكتبوا فوق. يبقى 1 multiplied by 15. by using calculator هتلاقي الانسر عندك equal 3. تاني if the number 2, 7, x and 14 are proportional then the value of x. proportion يعني ايه؟ يعني معنى كده ان 2/7 is equals x/14. 2/7 is equals x/14. تعال نحله كده مع بعض. هتقول لي ان الاكس equals نعمل الفراكشن ونعمل الكروس مالتيبليكيشن. اللي مع الاكس بيتكتب تحت، والتو نمبرز اللي مع بعض 2 multiplied by 14 divided by 7 by using calculator هتلاقي الانسر عندك equals 4. طيب في question number 14 عندي نفس الموضوع. 6/x plus 5 equals 75%. 75% دي اللي هي 3/4. او نكتبها عندنا هنا 75/100. الموضوع مش هيختلف لاننا هنستخدم الكالكوليتر. اكتب اول حاجة عندي هنا 6/x plus 5 is equals simplest formula ده 3/4. اللي احنا هنكتب عندي هنا 75/100 هيدينا 3/4. تعالى نعمل cross multiplication. طيب هو مين الفاريبل؟ مين اللي انا مش عارفه؟ انا مش عارف الاكس بلس 5 على بعضها. سيبها اكس بلس 5 ما تغيرهاش. equals هنعمل 6 multiplied by 4 divided by 3. اتفقنا اللي قدام الفاريبل بيتكتب تحت، والتو نمبرز اللي قدام بعض بيتكتبوا فوق. 6 multiplied by 4. يبقى عندي هنا 6 multiplied by 4 equal 24 divided by 3 equals 8. يعني معنى كده انا عندي هنا ان الاكس plus 5 equals 8. يبقى المفروض عندي هنا ان الاكس equals كام؟ الاكس equal 3. سواء اذا كان by using solving equation او ايه النمبر اللي عامله plus 5 يدينا 8 هيكون 3. 1 and 3/4 equals how many percent؟ عشان نحول لاي percent بعمل multiply by 100. عشان نحول من percent بعمل divided by 100. يبقى انا عشان اكتب النمبر في صورة percent بعمله multiply. يبقى كل اللي انا هعمله by using calculator هقول له هنا 1 and 3/4 multiplied by 100 واقول له equal. طلع عندي 175. يبقى المفروض ان الانسر هتكون 175%. عشان نحول لبرسنت نعمل multiply 100. نحول من percent نعمل divided by 100. طيب في question number 16 بيقول لي هنا 4.6 لتر equals how many milliliter؟ عشان احول من لتر لمليليتر كنا قلنا بنعمل multiply by 1000. يبقى 4.6 multiplied by 1000 4600 milliliter. If one of the angle of the parallelogram is right and the two adjacent sides are equal in length then it will be. واحدة واحدة كده مع بعض. أول جزء عندي هنا أنت بتكلمني فيه لو كان عندي واحدة من الانجلز بتاعت البارالوجرام رايت. لو وقفت لغاية هنا كده من غير اند دي يبقى ده كده ريكتانجل. ده الشرط الأول عندي. لو أنا اتكلمنا عندي هنا دلوقتي إن البارالوجرام واحدة فيه كانت رايت انجل يبقى ده كده ريكتانجل. كمل بقى معايا السؤال. two adjacent sides are equal. لو أنا عندي ريكتانجل و two sides جنب بعض adjacent يعني جنب بعض two sides جنب بعض الاتنين كانوا equal in length يبقى الشكل ده دلوقتي بقى سكوير. تاني أنا قسمت السؤال عندي جزئين. الجزء الأول لو كانت انجل واحدة في البارالوجرام is right فمعنى كده إن ده ريكتانجل. الجزء الثاني لو انا عندي ريكتانجل و two sides فيه are equal يبقى انا كده بتكلم على السكوير. The quadratic shape that has two perpendicular diagonal. الدياجونالز عندنا بتكون perpendicular في مين؟ الدياجونالز بتكون perpendicular في الرامبس والسكوير وبتكون equal in length في الريكتانجل والسكوير. perpendicular و equal في السكوير.
يبقى انا عندي هنا the perpendicular diagonals موجوده فين؟ موجوده عندي هنا في الرامبس والسكوير. the number of faces of cuboid number of faces of the cube number of faces of the cuboid الاثنين زي بعض الاثنين equal 6. النمبر of vertices بيكون 8. النمبر of edges بيكون 12. the cubic centimeter is unit of measuring. اي حاجه كيوبيك بنقيس بيها الفوليوم. طيب لو انا عاوز اتكلم عن الاريا بنتكلم على سنتيمتر سكوير. لو انا بتكلم على اللينث يونت بنتكلم على السنتيمتر بس. طيب a cube of age 5 then its volume. طب ما انا عارف ان الفوليوم بتاع الكيوب ده اللي هو ال 5 multiplied by 5 multiplied by 5 اللي هي هتكون 125. If the dimension of the cuboid are 2, 5 and 8 then its volume. ما انا عارف ان الفوليوم بتاع الكيوبويد ده اللي هو اللينث multiplied by width multiplied by height. يبقى انا هعملهم كلهم تايمز مع بعض الانسر هتكون 80 cubic centimeter. The volume of the cube which the sum of all edges length equals 36. المرة دي جايب لي sum of the edges. اتفقنا لو جاب لي sum of the edges نعملهم divided by 12. لو جبت لي sum of the edges هعملها divided by 12. يبقى أول حاجة 36 نعملها divided by 12 to equal 3. ده 3 دي اللي هي مين؟ اللي هو the age length. بعد كده انت طالب مين؟ انت طالب الفوليوم. طب ما انا عارف ان الفوليوم ده اللي هو الادج multiplied by edge multiplied by edge اللي هو هيكون عندي هنا 3 multiplied by 3 multiplied by 3 equals 27. تاني بيقول لنا هنا if the tallness of the pupil in the picture 0.18 cm and in real length is 1.8 cm then the drawing scale. اتفقنا عندنا drawing scale ده length in draw to length in real. طيب انا عندي هنا في draw كان 0.18 سنتيمتر واللينث ان ريال كان 1.8 متر. طيب ما انا ما ينفعش اعمل كومبيرنج بالشكل ده، لازم الاتنين يكونوا نفس اليونت. فمعنى كده انا احول المتر للسنتيمتر، يبقى معنى كده ان السنتيمتر ده تفضل زي ما هي 0.18. من المتر للسنتيمتر بنعمل ملتبلاي باي 100 يبقى تبقى عندنا ايكوالز 180. طب عاوزين نجيب السمبلست فورم دلوقتي باي يوزنج كالكوليتر، يبقى انا بكتب عندي هنا 0.18 divided by 180 واقول له equals. طلع عندي هنا 1 over 1000، يبقى drawing scale هيكون عندي هنا 1 to 1000. All of the following are quantitative data except انا بتكلم على quantitative data. انا عندي نوعين دلوقتي من الداتا اللي موجود، حاجه اسمها descriptive وحاجه اسمها quantitative. ايه الفرق ما بين الاثنين؟ الكوانتيتيف داتا انا بتكلم فيها عن اي حاجه بيتكتب فيها نمبر، الديسكريبتيف بيتكتب فيها وصف. مش فاهم؟ يعني لو انا بتكلم عن الالوان يبقى انا كده بتكلم على الديسكريبتيف، لو انا بتكلم عن البرايس يبقى انا بتكلم على الكوانتيتيف، لو انا بتكلم على جود فيري جود او اكسلنت يبقى انا كده بتكلم على ديسكريبتيف، لو انا بتكلم على 90 out of 100 95 out of 100 يبقى كده بتكلم على كوانتيتيف. يبقى النوع اللي انا بتكلم فيه على كلمات يبقى descriptive، الحاجه اللي انا بقيسها بالنمبرز يبقى quantitative data. طيب تعال نشوف هنا الايدج. الايدج ده بالعمر بالوقت بالسن بالارقام. طيب number of sons برضو بنتكلم على ارقام. الويت برضو لازم بيكون موازن. البلاد تايب لا البلاد تايب بيكون A O B، يبقى ده كده انا بتكلم على descriptive، ما بتكلمش فيه على اي نمبر. لما بنقسمه بالحروف او بالكلمات يبقى معنى كده ان ده عندنا هنا descriptive data مش quantitative. تاني بيقول لنا the opposite data are quantitative except، كل دول quantitative data except مين؟ التمبريتشر ديجري لا التمبريتشر بنقيسها بالارقام، التولنس برضو بالارقام، الادريس لا الادريس عشان نكتبه لازم بنكتب عنوان بالكلمات، يعني معنى كده انا بتكلم هنا على دي descriptive data.